شباب تعالوا ويانا، راح نشتري شوكولاتة دبي. شوفوا ايش راح نسوي بيه. شلونك عمو؟ هلا عمو حبيبي. عندك شوكولاتة دبي؟ ايه عمو عندي. بيش؟ 3000. راح اشتري. طيب ايش قد اني؟ 3000. ايه هاي هي، روح عمو حبيبي. شباب راح اكل من شوكولاتة دبي، ها، وراح ارجعها لابو الاسواق لان ابوي ما قبل. ايه عمو ما ترجع، شنو ترجعها؟ عمو شنو ما ترجع؟ ها شنو غير اخذت يا عمو؟ هاك عمو هاك. هاي شنو هاي؟ عمو وين القطعة مالتها؟ شو ماكلها؟ ما ادري. ها؟ شو مدري انا ما ماكلها. شنو ما ماكلها؟ غير اعطيتك اياك شو ما ماكل؟ ماكلها عمو. عمو دروح ماك فلوس، لا روح. عمو درجل الفلوس. ما رجع فلوس.